السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناتي راقية partage. نتمنى ان شاء الله تكونوا كل شيء بخير وعلى خير. في الفيديو هذا ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم جولة درتها انا وبنت عمي في مدينة وجده، من طريق الحدود الجزائرية الى مسرح محمد السادس، وغادي نفوتوا على بلاصة معروفة بسميت الديوانه، وايضا la place du Maroc ورت مراكش، الساحة نتاع 16 غشت اللي معروفة بساحة الحمام، ايضا الساحة نتاع 9 يوليوز اللي فيها الكنيسة ومسجد ام البنين، وغادي نضربوا على رجلينا حتى المسرح محمد السادس اللي جاي قرب المحطة الطرقيه. ونخليكم في اخر الفيديو ان شاء الله تكتشفوا célébration اللي حضرنا ليها في مسرح محمد السادس، وايضا بعض المقاطع من هاد célébration هذا. نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم ونتمنى تتابعوا الفيديو حتى الاخر. ديال نتبداو. ديال الحداده صور. هذه هي الطريق نتاع حدود الجزائرية المغربية. وانا اعتذر على ديك البطاطا اللي راه تما. حنا دابا كنستناو الطوبيس اللي غادي يجي من هاد الجهة، طوبيس 21. الجولة ديالنا بدات من طريق الحدود الجزائرية وبالضبط من حي النصر. ركبنا البيس رقم 21 باش يحطنا في المدينة. هذه هي البلاصة اللي معروفة بالديوانة، كتميز بهاد الساعة اللي كاينة في الوسط نتاع ال rond-point، إضافة إلى أننا نقدروا نعتبروه هنا وسط المدينة، يعني جميع الاتجاهات. حنا وصلنا للبلاصة اللي كتسمى المدينة في مدينة وجدة، وهنا أسواق تاع باب سيدي عبد الوهاب. عندنا على اليسار أو على اليمين كتلقاو سيرتو لتحت، تدخلوا لتحت الخضرة تاع الزيتون، الفواكه، داكشي وبعض الحوايج الاخرين. وعلى اليمين دوك القطارات اللي كيبانو من ديك الجهة كنلقاو الحوايج، اغلبية يعني كاينين الحوايج نتاع اللباس وصبابط وداكشي، يعني امور على اليسار. مور هاد القصريات هادو كنلقاو الساحة نتاع باب سيدي عبد الوهاب، اللي فيها المسجد، وكيبان لكم الباب تاع سيدي عبد الوهاب. هادو فيديوهات اخرين ان شاء الله نشوفوهم. دابا حنا حيت بقينا غاديين في طريق النيشان باش اننا نمشيو للمسرح محمد السادس. حنا دابا في la place du Maroc، هادي كاين واحد rond-point كبيرة هنا في الوسط، وكي تذكير باش تعرفوا الموقع ديالكم بالضبط. كما قلنا على اليسار باب سيدي عبد الوهاب، وهنايا كاين عاوتاني السوق ديالو بوحدو لداخل. وهنايا غادي نمشيو في هاد الشارع هذا route مراكش اللي غياخدنا لشارع محمد الخامس اللي معروف في وجده بالشارع بسميت الشارع. دابا وصلنا لساحة 16 غشت واللي معروفة بالجردة نتاع الحمام، لقاش كيكون فيها الحمام، وهذا هو ديال البلدية والمسجد نتاع البلدية معروف بالجامع البلدية. وهذا هو الشارع، يعني فاش كتكون في مدينة وجده وكتقول لهم الشارع كياخذوك لهاد البلاصة هادي على طول، واللي هو شارع محمد الخامس. كنلقاو هنا مجسم باب المغرب العربي، واللي كيحمل اعلام تاع الدول تاع المغرب العربي، واللي هي المغرب، الجزائر، ليبيا، تونس وموريتانيا. هنا ساحة 9 يوليوز، كنلقاو هنا مسجد أم البنين، وكنلقاو أيضا كنيسة، وكنلقاو أوتيل وجدة اللي معروف هنا في مدينة وجدة. كاينة النيابة اللي ملاصقة مع المسجد. تقريبا الإدارات الكبيرة كاينة هنا في الشارع، يعني في هاد الطولة هادي. وصلنا دابا لمحطة القطار. قربنا، مهم عندنا ليه هذاك المسجد اللي كيبان هو مسجد محمد السادس، ومن الجهة الاخرى ديالو كاينه المحطة الطرقيه، المحطة ديال الكيران. ومن en face لينا الا زدنا غادي نلقاو المسرح محمد السادس اللي رحنا غاديين له. هذا هو المسرح، احنا وصلنا واخيرا. وهذا اخر مقطع من الجولة قبل ما نشوفوا les vidéos ولا المقاطع.